السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد. نبدأ بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنتكلم النهاردة عن موضوع مهم جدا ناس كتير جدا بتعاني منه، هو مشاكل القولون العصبي والقولون. الناس اللي عندها مشاكل القولون المرتبط بعد الأكل في تقلصات وفي ألم في المعدة وفي سوء هضم. الناس اللي عندها مشكلة ان هو ما بيحبش يستخدم كبسولات او اقراص يستخدمها بشكل منتظم عشان يعالج المشكلة دي. الناس اللي مش قادرة تعالج المشكلة دي بان هو ينظم الاكل او ان هو يظبط نوعية الاكل اللي بياكله. ولازم يعني فان شاء الله هيكون في حل جميل جدا، سعره جميل جدا. لكن بداية حابين نتكلم عن القولون العصبي، انه في بعض القواعد لازم نتبعها عشان نتجنب تماما مشاكل القولون العصبي. اول حاجة انه ما تشبعش جامد في وجبة واحدة، ما تشبعش قوي في وجبة واحدة وتقوم شبعان. لازم تقوم عندك احساس بان بطنك لسه فيها جزء فاضي، ما ينفعش انك تاكل لاخر نفس في معدتك. ولازم في نفس الوقت تناول الماء مش بكميات مناسبة، 2 لتر على الأقل في اليوم، ممكن تزيد لحد 5 لتر في اليوم اللي يقدر، يبقى ممتاز جدا. شرب المية على فترات متقاربة ممتاز جدا، بيحسن من وظائف الجهاز الهضمي ويحسن من الهضم. وفي نفس الوقت مهم جدا نبعد عن الأكلات اللي بتهيج القولون العصبي، بالذات الناس اللي عندها مشكلة القولون المزمنة، الناس اللي عندها مشكلة من الأكلات البقوليات والدهون العالية والشطة والأكلات الحراقة والسبايسي. في نفس الوقت بقى الناس اللي عندها قولون عصبي تحاول تبعد عن مثيرات الأعصاب، يعني يحاول يبعد عن العصبية والستريس في كل أنواعه سواء النفسي أو العصبي. الناس بقى اللي مش قادرة تسيطر ومش قادر ان هو يكنترول على نفسه في الحاجات اللي اتكلمنا عنها دي، بيكون محتاج تقريبا بعد الأكل حاجة تهدي التقلصات والألم والمغص الشديد اللي بيحصل بعد الأكل مباشرة. النهاردة هنتكلم عن حاجة طبيعية جدا ممتازة جدا سهلة الاستخدام، وهو كارمينكس أكياس. كارمينكس أكياس هو منتج رائع جدا إنتاج شركة ميباكو، ومش واخد حقه للأسف. يعني في ناس كتيرة جدا ما تعرفوش، هو منتج بسيط جدا على بساطته لكن ممتاز جدا في نتائجه. هو عبارة عن الشمر، والشمر زي ما احنا عارفين من الأعشاب القوية جدا في علاج التقلصات وزيادة العصارة المعدية، وفي نفس الوقت بيحسن الجهاز المناعي. ممتاز جدا في الشمر انه مضاد للسعال، رائع جدا كمذيب للبلغم وطارد للبلغم. في نفس الوقت ممتاز جدا في تهدئة السعال. في أدوية كتيرة جدا في السوق للكحة مكونها الأساسي هو أو مكون من مكوناتها الأساسية هو الشمر اللي هو الفينل. الكارمينكس كمان بيحتوي على القرفة والشمر والكراوية. طيب الكراوية من المنتجات او من الاعشاب الجميلة جدا في تحسين وظائف الجهاز الهضمي، وكمان في علاج التقلصات والتخلص من التقلصات والمغص اللي بيكون متابع للاكل او بعد الاكل، الناس اللي عندهم مشاكل القولون العصبي. في نفس الوقت الكراوية هائلة جدا او غنية جدا بمضادات الاكسدة، بتحتوي على كمية من العناصر الغذائية الضرورية جدا في تقوية الجهاز المناعي. مهمة جدا كمان ان الكارمينكس بيحتوي على القرفة، ويمكن القرفة من الحاجات الأعشاب الرائعة جدا اللي المفروض تكون موجودة في برنامج أو في مشروبك اليومي، تستبدلها أو تخليها مكان القهوة والشاي. الناس اللي بتشرب قهوة وشاي كتير، القرفة لها قدرة هائلة جدا على تحسين مستويات الكوليسترول في الدم وتخفيض مستوى السكر في الدم. كمان القرفة تعتبر بديل جميل جدا للناس اللي مش عايزة تستخدم بدائل السكر. القرفة لها قدرة هائلة جدا على تحسين الجهاز المناعي، وكمان تخفيف آلام الدورة الشهرية بالنسبة للسيدات والفتيات. القرفة كمان هائلة جدا في تخفيض مستويات ضغط الدم، ويمكن ليها جزء رائع جدا أو أهمية قصوى في تحسين الجهاز المناعي. ويمكن كان بيوصف بيها باستمرار أو بشربها باستمرار في كعلاجه أو كوقاية من الكورونا.
كل الكلام ده الثلاث انواع دول الشمر والقرفه والكراويه موجودين في مكون واحد او في كيس واحد، هو الكارمينكس اكياس. والكارمينكس اكياس ريحه طعمه رائع جدا وريحته ممتازه يعني جميله جدا. كيس فوار بيتحط على نص كوبايه ميه، ممكن يستخدم بعد الاكل 3 مرات في اليوم، مفيش اي مشكله في استخدامه 3 مرات في اليوم. الكارمينكس رائع جدا، مضاد للتقلصات، بيساعد جدا على تحسين وفتح الشهية. كارمينكس كمان ممتاز جدا في ان هو يحسن الجهاز المناعي، مضاد للسعال، في نفس الوقت تحسين وظائف الجهاز الهضمي وتحسين عملية الهضم، وبالتالي الناس اللي عندهم سوء الهضم وعندهم عسر الهضم هيكون الكارمينكس حل ممتاز جدا وجميل جدا ورائع ورخيص جدا. سعر هو 6 اكياس ب5 جنيه، يعني الكيس اقل من جنيه. كارمينكس ممتاز جدا واستخدموه باذن الله، هيكون نتائجه رائعه جدا. وان شاء الله نشوفكم على خير في فيديو جديد. ولو ليكم اي سؤال اتمنى تسيبوا في التعليقات وهرد على حضرتك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.